commencer la partie concernant ce qu'on appelle la partie humaine. Donc, au cours de cette présentation, on va essayer de voir, de déterminer les différentes exigences. Donc, on a parlé l'autre fois de cahier de charge. Le cahier de charge, il contient un ensemble d'exigences, c'est-à-dire ce qu'on veut réaliser dans une application, dans un système d'information. On va voir exigence, ce qu'on appelle l'ingénierie, ou la logiciel. Ensuite, les différentes sortes d'exigences. Quels sont les facteurs pour une bonne définition d'exigence? Processus de développement d'exigence, à savoir rédaction de cahier de charge ou des exigences. Comment analyser? L'autre fois. Changement dans les exigences. وبالنسبه للهندسه ولا كاد d'ingénierie informatique وشكون هما كيدخلوا في ان بروجي نشوفوا شكون الدور ديال الكليون هذاك السيد اللي كيجي يطلب منا لابليكاسيون تصوب والبريستاتور هو داك السيد اللي كيصوب لينا لابليكاسيون اللي هو الديفلوبور كيتسمى بريستاتور دو سيرفيس ensuite شكون هو داك الديريكتور دو بروجي ولا شيف دو بروجي ensuite la maîtrise d'ouvrage ensuite la maîtrise d'œuvre, ensuite le responsable de la qualité, la qualité. Les utilisateurs, les poste, l'application qui sont utilisateurs. Les fournisseurs, les qui des produits, des logiciels. حنا غادي نصوبوا لوجيسيال ولكن بعد الخطره خصنا ماتريال. اذا في هذاك الكيت شارج كيبينوا حتى الماتريال اللي غادي تشرى بالنسبه لديك لابليكاسيون منين غادي ياخذوها ولا مثلا سكون ابل لي فورنيسور. ومن بعد غندوزو سكون ابل لا موديليزاسيون. هنا غندوزو فريمون اليومال ديال بصح. دونك هنا كومون موديليزي سيستيم. راه هنا غتلقاو حتى او نيفو ديال هذوك بالنسبه للفيديو ديال اللي كما قلت لكم ديال موريز غتلقاو فيها كيف تقريبا نفس الحاله بحال حيت فاش كنوصلوا للموديليزاسيون تقريبا نفس الطريقه سواء كنا غنديروا ليتود بلاناليزي كونسيبسيون اورينت اوبجي ولا ليتود بلا كونسيبسيون موديليزاسيون دان سيستيم d'information. Donc, on a introduction à la modélisation. On va rendre le vif du sujet. On va un diagramme de cas d'utilisation. On va les acteurs. On va les cas d'utilisation. On va rendre les relations entre cas d'utilisation. هنا بصفة عامة حتى لهنا وي هنا بحال كنلخصوا كنقولوا عندنا ابليكاسيون هذيك لابليكاسيون شكون غادي يستعملها شكون غادي يدخل لها لذا كنديروا لي بروفيل بحال لي بروفيل. نعطي اكزومبل اللي ربما كنوضحو باين بحال دابا بنك صوبنا واحد لابليكاسيون ديال الكيشي. دونك علاش دار الكيشي كنقولوا حنا علاش غنصوبوا هذا الكيشي كاع علاش غنصوبوا هذا اللوجيسيال اللي غادي يكون في الكيشي علاش. دونك غنقولوا فوالا الحاله الاولى هو ان داك الكليون بلا كارت كيتيري فلوس. هذه الحاله الاولى. دونك انا غنزل لا كارت وغنمشي للبنك علاش باش نتيري ولا يمكن يكون عندي هدف اخر. الهدف الاخر هو الكاديتيزاسيون حالات استعمال. اذا غنمشي انا للكيشي علاش باش نعرف الصول ديالي واش دخلت فلوس ولا ما دخلش فلوس. ربما غنهز لا كارت ثاني وغنمشي علاش سالات لي لابونمون ديال شي تليفون وانا عارف بان هذيك لاجونس ديالي في الكيشي دايره اوبسيون يمكن لي يعني نشارجي بها ولا نخلص بها شي فاكتور. مثلا يمكن لي نخلص الضوء ولا نخلص مثلا شي لابونمون اما لا كارت ديال التليفون. مثلا يمكن لي بلا كارت نفيري من كونت لكونت نهز لا كارت ديالي ونصيفط مثلا لولدي ولا مثلا صاحبي الفلوس من لاكارت ندخل لاكارت ديالي ونقول ليه باغي ندوز فيرمون من كونت غادي يقول لي عطيني الحساب الجديد اللي غتصيفط لي وغادي يقول لي عطيني المونطون اللي غتصيفط لي. سي بون. دونك هادو حالات الاستعمال ديال سكون ابل لو غاب. شنو هي غاب؟
هي كيشي اوتوماتيك بونكار مثلا. دونك هادو كيتسموا حالة استعمال. وهنا كنقول شكون هما لي زاكتور، شكون الابطال، شكون هما الناس اللي غادي يدخلوا. دونك كاين اول بروفيل هو الكليون. شكون الكليون؟ اي واحد عنده لاكارت. ولكن هذاك البنك في الحقيقه راه ما يمكنش غادي نبقاو نديروا منها الفلوس. شكون اللي غادي اليمونتي ديك لاكاس؟ اذا خص واحد لادمين من الداخل ديال البنكه تا هو خصو يكون نعرفوه شكون هو. اذا هو اش غادي يدير؟ غادي يعمر الفلوس، خصو يكتبها في داك اللوجيسيال. يكتب شحال كتب، شحال لاحظ كاسباس في داك الكيشي. وسي جامي انا مشات ليا لاكارت، اشنو غنمشي ناخذها انا كليون ما عنديش الحق. لذا كاين واحد لادمين هو اللي عنده الحق انه ياخذ لاكارت ويعطيها لك، يخرجها من السيستم. اذا هذا تا هو هذا ستان يوتيليزاتور سكون ابيل اكتور، ابطال. غنشوفوا في هذا غادي نسهل عليكم المأموريه، وغادي نقول لكم فوالا كيما كنصوبوا لوجيسيال لا صوبناه بحال كنصوبوا مسرحيه. دوك المسرحيه شنو فيها؟ المسرحيه واحد التفاعل ديال مجموعه ديال الابطال، وكل واحد عنده دور. الدور شكون هو اليوز كيس، والابطال هما لي زاكتور عندنا تماما. دونك هنا غنشوف واحد لانالوجي بين داكشي ديال السينما تقريبا بحالها. وبالتالي فاش غندوزو من بعد لواحد سكون ابال دياغرام، واحد لي دياغرام دو كاد ديتيليزاسيون، غادي نقولوا نحطوا الابطال ونحطوا لي زيوز كيز ديالهم. كنقول هذا البطل عنده هذا الدور الاول هو اليوز كيز، الدور الثاني هو اليوز كيز الثانيه، يا سي سويت. ومن بعد غندخلوا واحد لي دياغرام اخرين من بعد سكون ابال دياغرام دو سيكونس، وكاين واحد دياغرام دو كونتكست. هاد دياغرام دو كونتكست اللي غنشوفوه هو تو سامبلومون كنقولوا السيستم ديالنا اشنو هما الحاله ديال الاستعمال كامله. دونك كنحطوا لي زاكتور معاه، وكل اكتور كنحطوا كنقولوا هذا اشنو خصو يدخل في السيستم يدير. وهذا الاخر تا هو اكتور اخر كنعطيو سميه. اكتور عنده سميه، السميه ديالاش ديال الدور. السميه بالنسبه للدور ماشي كنيتو سميتو، لا بالنسبه للسيستم. بحال دابا كليون، شكون هو كليون؟ اي واحد عنده لاكارت دونك معروف بسميتو الادريسه اكسيتيرا. هذاك كتسمى انستونس، لا كنهضروا بصفه عامه على لا كلاس. اذا فوالا هنا نهضروا على لي كونتكست. من بعد غنشوفوا تحت لي غولاسيون سوا اونتر اكتور سوا اونتر كاد ديتيليزاسيون. شنو العلاقات بين هنا؟ غنشوفوا ليغيتاج، نشوفوا با مال دو شوز، البوليمورفيزم. فوالا هذا بصفه عامه اللي غنشوفوا او نيفو ديال هاد لا بارتي ديال لا بارتي اللي غنشوفوها اليوم ان شاء الله. Donc comme introduction, donc à partir des années 80, quelques informaticiens ils ont été inspirés pour développer des patrons. Les patrons ou les modèles de conception de logiciels sur la base des patrons de conception d'architecture et urbanisme. Qui m'a dit l'autre fois, l'informatique m'a bien حتى السنوات ديال الثمانينات. دونك ما كانش عندهم شي طريقه يعني باش يلا يبداو من الاول ويقولوا لنا كيفاش غادي يبداو يصوبوا لي لوجيسيال. اعتمدوا على الهندسه ديال المعمار. هذاك عندهم تاريخ عريق، راه دوبوي اكس طون، راه من ايام الرومان والمهم الفراعنه بدا البني. اذا هاد الناس داروا واحد بحال اللي قلتي واحد الباكاج وقنوا هاد الحرفه ديال البناء. لذا ولاو كيديروا الكي تشارج وكيديروا التصميم، هادشي من بكري، ولكن في ميدان البناء. هاد الناس ديال الانفورماتيك ما جات مؤخرا، قالوا عوض ما نبداو من الزيرو راه ناخذوا الطريق اللي دازوا منها الناس ديال البناء وتا هما اعتمدوا عليها الطريق. هما الناس ديال البني كيبنيو وحنا لا، حنا كنبنيو دي لوجيسيال. دونك تقريبا نفس الشكل، نفس الانالوجي. تا هما عندهم واحد بحال قلتي هندسه، وحنا عندنا هندسه ديال الانفورماتيك. حنا كنصوبوا البلانات ديال لي لوجيسيال ولي زابليكاسيون وديال لي سيت ويب، وهما كيتصوبوا البلانات ديال الديور ديال الاراضي ديال القناطر. المهم هذوك الطريقه ديالهم كما كاين حتى في الاندستري نفس الشكل. الاندستري اي بياسه باغا تصوب كتصوب ليها حتى هما
البلان ديالها. دونك لذا aujourd'hui la complexité atteinte في l'ingénierie logicielle الهندسه ديال هذا الشيء ديال tout ce qui معلوميات confirme bien ce choix. كيقول لك راه مزيان نستعملوا هذا. Créer une solution d'entreprise consiste bien souvent à reproduire numériquement une bonne partie de processus concernant le cœur du métier. Donc كما قلت لكم اي حرفه عندها واحد الخصائص ديالها، عندها واحد الطريقه كيفاش هذيك الميتي كتمارس. لذا هذاك الشيء كلشي يمكن لينا نموديليزيو، ردوه على شكل موديل، بحال نشدوه ردوه فيرتوال، عوض ما يبقى غيال يمكن لينا نفيرتواليزيو تو سامبل. اذا هادشي علاش دون لو ميم طون تري névralgique pour ne pas dire simplement sensible. Moi maintenant, voilà des domaines qui parfois des solutions qui connaissent logiciels, là des cas qui connaissent complexes, et malgré ça on arrive à avoir des applications qui plus ou moins reflètent la réalité. Donc الهدف من هاد لي لوجيسيال شنو؟ ويساعدونا اوتوماتيزي لينا، عوض ما نبقاو نديرو داكشي مانيوال وداكشي ريبيتيتيف، غنردو بلوز او موان اوتوماتيزي غراس ا دي كليك والمواندغ سيزي اون اريفا نورمالمون يعني résoudre هاد البروبليم و trouver des solutions اللي هما انفورماتيك. فوالا. إذن dès lors, il devient crucial de pouvoir réaliser des modélisations كما قلت لكم. المفروض علينا دابا نهضروا على لا موديليزاسيون، ندمجه، نموذج ندمجه، يعني اي حاجه نديروا لها نموذج ديالها. الكليان شخص ولكن كنديروه في الوراق الشخص كنوصفوه. اذا كنقولوا ليه لو نون برينون لادريس تليفون، هو راه شخص كنديروا ليه نموذج بحال القالب. الكونت هو كتمشي للبنكه وكتفتح حساب. اذا كيقول لك راه لا كارت كعمر كيصوب لك حساب هو. اذا كنوصفوا الحساب، كنقول الكونت عنده رقم، عنده نهار تكريا، عنده مثلا باش غادي يبدا هذاك الكونت ربما واش يعني شكون المكلف به، شكون لا بيرسون، شكون اللي كريا اكسيتيرا. اذا تو سامبلومون مجموعه ديال لي موديليزاسيون aussi perfectionnées que possible des problématiques posées des systèmes d'information. Bien sûr, حنا راه كن résoudre واحد الاشكاليه، واحد المشكل كاين في la réalité. On essaie de trouver une solution. Donc les systèmes d'information à développer dans son contexte s'inscrit se présente module de perfectionnement. يعني الدور ديال هذا الموديول هو يوريك كيفاش كيولي عندنا un modèle. Donc déterminer première chose فاش كنبداو نصوبوا اي لوجيسيال، كنبداو باول حاجه هو ديتيرمينيو لي زيكجونس فونكسيونيل. كنبداو نعرفوا، خصنا نحددوا اشنو هما الحاجيات الوظيفيه، لي زيكجونس فونكسيونيل. يعني في كل ابليكاسيون اشنو هما اللي شي حوايج ضروري خصهم يكونوا في الابليكاسيون وكيأديو واحد وظيفه مهمه. دابا مثلا الكيشي شنو الوظيفه ديالو؟ الكيشي باش نديرو فلوس، وظيفه هادي. دونك عوض ما نبقاو شادين السيرفيس على برا والداخل، كتدخل كتجيب كيشي، كتدخل للكيشي كدير لاكارت ديالك كتيري اللي بغيت تمشي بحال. دونك راه نقص لينا لا مان دوف ولا لا في اي وقت تمشي حتى 5 الصباح ولا 2 الليل وتقدر تقضي المهمه وتجي بحال. دونك راه وظيفه. دونك هادشي علاش فاش كنبغي نصوبوا اللوجيسيال كنقولوا لا اش كاين، لاش غادي يدير، لاش غنديروا بيه كاع، وكنوصفوه بلوز او موان خصو يدير هادي يدير هادي، هادو وظائف دي فونكسيوناليتي. اذا en ingénierie في الهندسه le plus particulièrement dans les procédures d'appel d'offres publiques اللي هضرت لكم عليهم لا سيمان اللي فاتت et privé هما لي زيكجونس. يعني خصنا نقولوا اشنو غنصوب. كما قلت لك غنمشي التيور خصو يحدد لك اي غتفصل الجلابه، خصو ياخذ كاع الخصائص ديال الجلابه اللي غتفصلها، ياخذ لك العبار، ياخذ الثوب، اللون، الموديل، المهم ياخذ يعني مجموعه التوقيت،
الثمن كل شيء خصو يتحدد. اذا هادو سون ديكجونس سيتادير l'expression des besoins documentés. دونك حنا سميتو كناس اللي غادي نصوبوا اللوجيسيال خصنا ما نبقاوش نسمعوا صافي، خصنا هو يهضر معنا الكليان وكيوصف لينا الميتي وحنا كندوكيمونطيو كنكتبوا كنسجلوا واش بغا. حتى التايور النهار الاول ما كيبداش يخيط وانت كتهضر، كيريح معاك كياخذ ورقه وستيلو كياخذ لك العبار كيقيدو، كياخذ مثلا الثمن كيقيدو، كياخذ مثلا الثوم كيقطع منه بعد ما يوريك كل الاثواب كامله وكتختار، ولا ربما تجيب ثوم. دونك هذاك الطرف كيقطعو باش يعطيك توصيل كوم كوا اللي فيه كاع خصائص ديال هذاك الكونطرا اللي درتي معاه. دونك تحددوا كل شيء النهار الاول. اذا هذوك سون دي بوزوان حاجيات ودوكيمونطاسيون، ستادير خصنا نوصفوهم ونكتبوهم يعني سور بابي. لذا اما كنوصفوا ان برودوي واما كنوصفوا ان سيرفيس. تعرفوا شنو البرودوي وشنو السيرفيس؟ برودوي هي شي حاجه غنتجوها بحال نصوبوا جلابه سي ان برودوي، ولا سيرفيس خدمه مثلا ديفلوبمون راه خدمه نصوب ليها لوجيسيال، ولكن غنبيع عليه اللوجيسيال يعني غنمشي نجيب اللوجيسيال من شي بلاصه من شي شركه اخرى ونبيع عليه، هذيك راه برودوي سي بون. الجاردينا سيرفيس غنبني مثلا غنبيع عليه بيسي راه برودوي سي ان بيان. دونك لذا il devrait être offert, donc un service particulier devrait être offert يعني تصوب ولا يلا غادي être يعني يلا غنديروه. Donc ils sont le plus souvent utilisés dans un sens formel يعني قانوني dans l'ingénierie de système, dans l'ingénierie logicielle. Dans l'approche classique, l'ingénierie et les exigences sont considérées comme prérequis. Donc خصنا نكونوا بحال عارفين exactement كيفاش كيتلقاو هذيك les exigences pour les étapes de conception et de développement d'un produit. La phase de développement des exigences peut avoir été procédée par une étude de faisabilité. قبل ما نبداو اللوجيسيال كنديروا ce qu'on appelle l'étude de faisabilité. شنو l'étude de faisabilité؟ واش يمكن بعدك اصلا يتحقق داكشي ولا لا؟ حيت مهمه، ما يمكنش نقول لي غندير لك ونعطي اوهام فاش نجي للتنفيذ نلقى ما كيمكنش. بحال غتمشي عند المهندس وتقول لي باغي ندير عماره يقول لك صافي نصوب لك عماره، بقى يقاد في البلانات شويه غادي يمشي مع السلطات يقول لي ما عندكش حق دير عماره، ما يمكنش تما. دونك عندك فيلا دير فيلا صافي. دونك كليان كيقدر يبغي اي حاجه، ولكن واش انت كديفلوبور قادر ديرها؟ يقدر مثلا يقول لك اللوجيسيال يدير هادي وهادي وهادي وهادي، ولكن ما يمكنش اللوجيسيال يدير بزاف الحوايج. كاين بعض الخطرات الاختصاص ما يمكنش اللوجيسيال بيه نجاريو الخدامه وبيه نبيعوا السلعه وبيه نشريو السلعه وبيه ربما نتحكموا في الناس الكونجيات وفي هذا وبيه ربما نديروا حتى ما يمكنش يدير بزاف الحوايج. ممكن ولكن كيكون سو فورم دو موديول، الطرف الاول الطرف الثاني الطرف الثالث هكذا وكيكون لينا بحال ان غروبمون. دونك كل ما كان البروبليم ترو يعني فاست كل ما كيصعب كيتكومبليكا. لذا الفو لو ساندي كنقسموه باش نتحكموا فيه، نتحكموا في الطرف الاول نحاصروا المشكل نتحكموا فيه وندوزوا الطرف الثاني ندوزوا الطرف الثالث وانسي. هكذا يمكن لينا نصوبوا ابليكاسيون في المستوى. اما النهار الاول نصوبوا كلشي دقه واحده ما يمكنش، صعيب، خاصك جروب صحاح سي بون. وكيقسموا حتى هما المهام بيناتهم. ولكن بعد خطرات الفيزابيليتي كاين دي بروجي ما يمكنش يداروا فيزابل، بحال دابا افون في السبعينات الا قال لك شي واحد تصوب ليا مثلا ابليكاسيون ديال مثلا باغ اكزومبل هادشي ديال تو سكي اوديو فيزوال كان صعيب. مثلا تصوب شي حاجه بحال الابليكاسيون بحال الواتساب تصوبها في السبعينات ما يمكنش، دابا فيزابل. اسكو سي كلير؟
دونك على حسب الوقت، على حسب فلوس، فاش كنقولوا ليتود دو فيزابيليتي على حساباش، على حسب لا تكنيسيتي. انا قال لي دير السي شارب، انا ما كنفهمش في السي شارب، دونك ني با فيزابل بالنسبه ليا، خص نقلب على غوسوس. قال لي مثلا صوب لي اللوجيسيال بواحد الثمن، ولكن داكشي اللي طالب مني راه طالب مني داكشي كثير، الثمن ما كافيش. ولا غادي يقول لي صوب لي لوجيسيال من هنا ل 15 يوم، ني با فيزابل، لان لي غوسوس عندي من هنا ل 15 يوم صعيب باش دير لوجيسيال ربما في المستوى. اذا فاش كنديروا الدراسه ديال التحقيق ولا الفيزابيليتي، خصنا ندرسوا حتى هاد لا فيزابيليتي، واش يمكن يدير وي او نو، واش يمكن يتغياليزا البروجي او نو. دونك اون فاز d'analyse conceptuelle du projet il s'impose. دونك لذا حتى هاد لا فاز d'analyse واحد المرحله اللي فيها كنحاولوا نديروا التحليل ديال دوك المعطيات، تحليل ديال داك البوست، نشوفوا فعلا واش يمكن تصوب ولا لا، ونفهموه. خصنا نفهموا البروجي تو دابا. هادشي علاش كيما قلت لكم تو تالور لا فاز ديكزيجونس بوتيتر ديكومبوزي، كتقسم باش تحكم فيها، كدير ليها دي زيتاب. دونك اول حاجه سي ميتر ا جور لي زيكزيجونس، خصنا يكون عندنا هادوك الحاجيات اخر ما كاينش، ما يكونش عندنا داكشي قديم. الحاجيات يعطيني الاخر، ما يعطينيش شي حاجه قديمه، شي لوجيسيال باش نصوبوا ليه الكيت شارج دابا 3 سنين ولا 4 سنين، ويجي يقول لك هاك صوب لي هذا، راه دابا ولاو دي نوفوتي. il faut les prendre en considération. Donc هنا les exigences des parties prenantes. شنو هما لي بارتي برونونت؟ هما كاع الناس اللي كيهمهم الامر. كما قلت لكم في داك هذا غادي نغوتوا على دوك الناس اللي هما عندهم غلاسيون بالميتي، خصهم يكونوا دوك الناس اللي كيخدموا في البوست انفورماتيزي، ils doivent être présents. و دوزيام شوز خص يجيو دوك الناس اللي هما عندهم علاقه غير مباشره كما قلت لكم بالبروجي. اذا سواء غادي يمولوا البروجي بواحد الخصائص ولا بواحد لي دوني، سواء غادي ياخذوا من داك البروجي كيلكو دوني. اذا تا هما يدوف اتر امبليكي، تا هما يتخاذوا بعين الاعتبار. ensuite il faut analyser. بعد ما ناخذوا دوك لي دوني صوبناهم، ندوزو ليطاب الثانيه هي لاناليز. دابا درنا لي زيكزونس، دابا ندوز عمليه التحليل كيفاش غنفذوا هذوك لي بوزوان. اذا فيريفي لا كويرونس. شنو فيريفي الكويرونس؟ كنشوفوا واش داكشي متناسق، ما كاينش تناقض. واش ما كاينش تناقض بين داك بحال دابا انا ريحت مع دوك لي ريبريزونطون ديال كيما قلت لكم لي فري زيتيليزاتور ديال فيتور لوجيسيال. يمكن لي واحد كيقول لي هضره والاخر كيقول لي هضره اخرى، ولا بعض يعني المصطلحات استعملها الاخر وما استعملهاش السيد الاخر. اذا فاش غنبغي نديفلوبي غادي يكون عندي مشكل، لذا خصنا نريها معاهم ويكون عندهم بحال تكون نفس الهضره بلوز او موان بيناتهم، نفس لي بوزوان اللي عطاني هذاك السيد هو اللي غادي يعطيني الاخر، ولا ربما يكومبليت. المهم خصني ما يكونش عندي داكشي واحد شرح، لان يمكن لي نصوب لوجيسيال حتى الاخر ومشي يقول لي لا هذا انا قلت لك هذا الشيء، الاخر يقول لي لا قلت لك حاجه اخرى، دونك ما غاديش نسالي. لذا خصني نفهم مزيان السوجي، وكاع دوك العبارات اللي يكون ما عنديش فيهم خلل، ما يكونش عندي واحد الكونتراديكسيون. اوتر شوز donc la cohérence, l'exhaustivité. Ensuite, il faut définir, c'est-à-dire écrire l'exigence sous forme aisément compréhensible par les utilisateurs et par les développeurs. فاش غنصوبوا داك الكيت شارج كنكتبوا داك الشيء مبسط، ما نستعملش مصطلحات اللي غامضه كومبليكي واللي ما عندهاش ربما تمفهوم، ولا ربما كل واحد كيفهمها بشكل اخر. لا، خص يكون داكشي واضح كومبريهنسيبل. ensuite il faut spécifier، خصنا نسيبليو créer une interaction initiale entre les exigences داكشي اللي تكتب و لي بوزوان، entre la conception التصميم. حنا دابا بغينا نديرو التصميم، انا ديفلوبور
راه كيهضر مع الكليون كيقول لي انا بوركوا، ولكن انا ديما انا كنقلب على شنو هما المصطلحات وشنو هما الحاجيات اللي يمكن تكون على شكل تصميم. وكاين شي حاجه اللي ربما اما دي فرونسي ولا ربما شي حاجه اللي ربما يمكن ما تنفذش كاع اصلا، ولا ربما شي حاجه اللي عندها ثانويه. دونك خصنا نعرف شنو هو رئيسي وشنو هو اللي ثانوي ونيفو ديال هذيك لابليكاسيون. اذا اول حاجه ليكزيجونس. دونك l'exigence في l'ingénierie des systèmes et logiciels, c'est-à-dire distinguer plusieurs sortes d'exigences. Donc dans l'ingénierie système, une exigence, il peut être la description de ce qu'un système doit faire. يعني اللوجيسيال اش خصو يدير، اذا خصنا نوصفو بعباره اخرى بحال غنمشيو داك البوست اللي غادي نصوبوه. البوست كنعني به داك لو ميليو دو طرافاي، ديك لوندغوا اللي غادي اوتوماتيزي. اذا خصني نوصفو، باش نقدر نوصفو خصني نمشي نريح معاه ونحاول داكشي اللي كيضل يقوم به نكتبو نوصفو، نقول كيدير هادي باش يصوب هاد الدوكيمون، ها هما لي زيليمون اللي محتاج ليهم، ها كيفاش كيخدم الطريقه ليطاب الاولى، ليطاب الثانيه، ليطاب الثالثه، ويكون عندي واحد لوغ لوجيك، ماشي يكون داكشي يعني خصني نوصف بالضبط كيفاش خدام. دونك هذا من جهه. هادشي علاش سو تيب ديزيكجونس il spécifie quelque chose que le système livré doit être capable de faire. Donc بحال كنقولوا une fois اللوجيسيال غادي تصوب اشنو يمكن ها كيفاش كيخدم وشنو كيعطينا في الاخر، ce qu'on appelle les livrables. Un autre type d'exigence spécifie quelque chose sur le système lui-même, de quelle manière il exécute les fonctions. Donc هنا كنوصفوا حتى داك السيستم اللي خدام سوا مانيويال سوا سومي اوتوماتيك، ولا ربما يقدر يكون حتى اوتوماتيك عندهم ان لوجيسيال ديجا. دونك هذاك اللوجيسيال ما نكرهش نشوفو، لان خص اللوجيسيال اللي غنصوب انا كديفلوبور خصو يكون فيه كاع دوك لي زافونتاج ولي فونكسيوناليتي اللي هما مزيانين ناخذهم بعين الاعتبار ونكورجي دوك لي زيغور اللي كاينين. دونك اللوجيسيال ربما عندهم واش غادي يبدلوه الا فيه بروبليم، دونك هادوك لي بروبليم سي ا كوريجي. دونك لذا كندير وصف بصفه عامه ديال السيستم كيفاش خدام اكطويلمون، ويمكن لي نضيف ليه دوك لي بوزوان اللي تزادوا، غادي يقول لك زيد هادي زيد هادي زيد هادي زيد هادي. دونك ثاني خصنا ناخذها بعين الاعتبار. فوالا. De telles exigences s'appellent souvent exigences non fonctionnelles. حيت كاين شي حوايج اللي هما وظيفيين اللي هما حاجيات، وكاين اللي هي جوست داك السيستم كيخدم بها اللي هي غتكون ماشي وظيفيه. وكاين ديزيجونس اللي هما دو بيرفورمانس ديال المهاره. انسويت باش نفيريفي واش هذاك اللوجيسيال ادى المهمه كوم يلفو او نو. هنا on parle de qualité d'exigence de service. Exemple de type d'exigence: la disponibilité, la testabilité, la facilité de maintenance ou la facilité d'utilisation. Donc هنا هاد لي زيليمون اللي هما لا ديسبونيبيليتي خاص اللوجيسيال اشاك فوا تلقاه يعني قادر اي اوبيراسيون يدوزها. دونك هادي لا فوزابيليتي لا ديسبونيبيليتي باردون. ومن بعد كاين حتى لا تيستابيليتي. نورمالمون فاش كنصوبو ان لوجيسيال il passe par des tests، كيدوز من مراحل ديال اننا فقط نشوفوا هذاك اللوجيسيال نجربوا عليه واحد المجموعه ديال كومو ديراج ديال ليتيليزاسيون كيكونوا سوا عندنا حنا كديفلوبور في داك اللوكال ديالنا اللي هو البيرو ديتود، ولا في داك سميتو في داك الشركه ديالنا. ولكن من بعد خصنا نهز اللوجيسيال ونمشي
ونانستالي عندهم ونتيستي عندهم باللي دوني ديالهم. دونك كاين دي دوني بحال نتوما دابا فاش كتصوبوا دي زالغوريثم كتيستي بدي فالور. لا صوبتي اللونغاج بالسي مثلا ولا سي بلس بلس خاصك تدخل دي فالور كتيستيه. ولكن الا بغيتي تخدمو كا فغي لوجيسيال خاصك تنفذ عليه دي فالور فري. صوبتي كالكالاتريس انت راك كتيستي الكالكالاتريس ديالك، ولكن نورمالمون خاصك تعطيها لواحد الشخص وتشوف كيفاش كيتعامل معاه هو، حيت هو يقدر يجيب لك دي بوغ يعطيك بانك واحد الوقيته ما خداماش هذيك الكالكولاتريس. انا عطيت اكزومبل ديال الكالكولاتريس سي باغي بالنسبه لدي لوجيسيال دابليكاسيون. دونك سي بور سولا نورمالمون لا تيستابيليتي لا فاسيليتي دو مينتونونس. خاص اللوجيسيال اون فوا مثلا نخدموا به في المينتونونس ديالو يكون ساهل، يعني يبقى سي جامي وقع ان بروبليم ولا ربما فاش كنقول مينتونونس راه كنهضروا حتى على الميزاجور وقع شي مشكل فاسيلمون نقدروا نحل المشكل، سواء المشكل في باز دوني ولا مشكل في الانترفاس ولا مشكل في السوفغارد ولا مشكل في المهم اي مشكل كما كان. اوتر شوز لا فاسيليتي ديتيزاسيون. خاص هذاك السيد اللي غادي يخدم به اللي هو فيتور يوتيزاتور خاص ما يلقاش فيه مشكل، ما يجيش يلقى معقد بارابور ليطا اللي كانت قديمه. خاصو يكون بالعكس سهل عليه مامور. يقول لك لوجيسيال تبارك الله مزيان دابا هو اللي دابا عاد سهل الخدمه، ماشي يقول لك راه عقد لينا المشكل كيفاش غندخل منين غندخل وقتاش غندخل غوت لي على داك التكنيسيان ولا غوت لي على داك الديفلوبور ولا الشركه ديال الديفلوبمون اللي صاوبت اللوجيسيال راه عندنا مشكل. اذا كل ما كان صوبتيه بيرفورمون هادشي علاش كيهضروا هنا لا بيرفورمانس. فوالا كل ما سera bien. L'ensemble d'exigences définit les caractéristiques ou propriétés du système désiré. وبالضبط هنا كيقولوا اكزيجي يعني اللي خصهم ضروري يكونوا في اللوجيسيال. Donc une bonne liste d'exigences évite de spécifier de la manière pour le système de mettre en œuvre de ces exigences. كل ما كانت عندنا وصف دقيق ومحدد يعني بيان سيبلي كل ما كيوضح لينا اللوجيسيال. كنقولوا اللوجيسيال خاص تكون فيه هادي فيه هادي فيه هادي على شكل دي كروند لين واضحين. Donc laissons ce genre de décision pour les activités de conception. Un élément parmi les exigences qui décrit comment mettre en œuvre le système s'appelle un bail de mise en œuvre. En ingénierie logicielle, la même signification d'exigence est utilisée. Donc, le bâtiment, à la différence près que l'attention se porte sur le logiciel lui-même. Donc, غالبا كنفكروا كنقولوا حاجيات ولكن راه ديما كنفكروا بالضبط في اللوجيسيال bien sûr. Donc, exigence produit, exigence de processus. Donc, les projets sont soumis à trois sortes d'exigences. L'exigence كما قلنا métier كل logiciel عنده واحد الحرفه كيهتم بها. Donc, ils décrivent le quoi dans les termes de métier. يعني شنو غنديرو quoi. Il doit décrire ce que doit être fourni إما كيعطينا ولا réalisé à la fin إما كيعطينا ولا كناخدو pour produire la valeur. باش تصوبوا شي حاجه غناخدو دي دوني comme entrée وغادي نعطيو des données comme sortie. Donc l'exigence produit qui décrivent le produit où le système a un haut niveau. Il répond aux exigences métiers. Ils sont couramment formulés comme les fonctionnalités que le système doit réaliser. On les appelle exigences fonctionnelles ou spécifications. Donc هنا بحال كنقلبوا على exactement شنو هما الوظائف اللي هما هادشي الحاجيات اللي خصهم يكونوا والتخصصات سبيسيفيكاسيون التخصصات اللي خص يكون عند هذاك اللوجيسيال. L'exigence de processus هادو يعني la façon qui décrivent le comment, la façon comment. Ces exigences préservent ou prescrivent les processus que l'on doit suivre et les contraintes auxquelles on doit se conformer pour la réalisation des systèmes.
Dans ce cas, on trouve par exemple des exigences de sécurité, d'assurance qualité et de management. Donc, كما كنصوبوا اللوجيسيال bien sûr كنفكروا على البيراتاج غالبا. دونك ماشي نصوب اللوجيسيال وغنلقى بان من ولا يقدر يدخل، مثلا غنصوب سيت ويب وغنلقى بان اي واحد يقدر ياكسيدي. لا، السيت ويب كون ان فيه دي دوني خصني نسيكوريزي لي دوني. دونك لذا خصني نزيد شي حاجه اللي نزيد دي مود باس، كل واحد نعطيه الصلاحيات يا سيت ويب. دونك هذه سي كيسيون دو سيكوريتي باغ اكزومبل. وحتى المانجمنت يعني التسيير، شكون اللي غادي يتكلف بهذه المهمه، شكون اللي غادي يتكلف بهذه المهمه، شكون اللي غادي يتكلف بهذه المهمه. Donc les exigences produits et de processus sont liées. Les exigences de processus sont souvent imposées pour atteindre les exigences produits de haut niveau. Par exemple, un coût maximum de développement, ce qui est une exigence de processus, il peut être imposé afin d'atteindre une exigence sur le prix de vente minimum qui est une exigence de produit. Donc il parle du produit. Une exigence de maintenabilité du produit, de la maintenance, les mises à jour, exigence du produit. Il est souvent accompagné d'exigences de suivre un certain style de programmation. Là, ce sont des exigences processus telles que la programmation orientée objet, les motifs de conception ou encore le respect de la charte de nommage. Donc هنا كاين مجموعه ديال دي لوا فاش كنديروا لا بروغراماسيون، كاين مجموعه ديال لي موديل كنتبعوهم سواء خدامين بميريز، عندنا الام سي دي، الام ال دي، ام او تي، ام بي دي، ام سي سي اكسيتيرا. هادو خاصين ديكسيونير دو دوني، هادو خاصين بميريز. فاش كنكونوا يمال غنهضروا على دياغرام دو كلاس، دياغرام دوبجي، سيكونس، ايتا ترانزيسيون، يوز كيز اكسيتيرا. دونك هادو سون دي موديل اللي كنتبعوهم في لا بروغراماسيون. ولكن بعض الخطرات كاين دي شارت اللي كيكونوا يعني في اي دومين ديال لا بروغراماسيون ولا اي لونغاج خصنا نخدموا بهم. بحال دابا كومون نومي لي فاريابل، سواء كنا في الالغوريثم ولا كنا في سي بلس بلس ولا كنا في جافا، خاصنا نتبعوا نفس الطريقه. لي فاريابل بحال دابا الصوم مثلا، فاش كتصوب فاريابل ما عندكش حق دير لي زيسباس، ما عندكش حق لي فاريابل فاش كديكلاريهم. ما تبداش بان نومبر، ما تستعملش لي كاركتير سبيسيو. المهم هادو الصون كاين واحد لا شارت، عرفتوا لا شارت. فوالا. Donc les trois exigences sont vitales pour tout développement du système. Quelques facteurs pour une bonne définition d'exigence: la classification. Les exigences sont classées généralement en trois catégories. Comme on a les exigences les moins fonctionnelles, ils décrivent les caractéristiques du système, les processus que le système doit exécuter. Les processus هما المراحل ولا voilà شنو هما les phases. On se trouve dans cette catégorie les règles métiers. كنلقاوهم هما en premier lieu. فاش كنقول les règles métiers الطريقه كيفاش خدام هذيك المهنه. Les exigences fonctionnelles de sécurité. Donc هنا كما قلنا لي مود باس، gestion des profils etc. من بعد كاين des exigences non fonctionnelles qui décrivent les propriétés que doit le système avoir. Par exemple, l'exigence technique. Donc, la sécurité informatique, donc la confidentialité, l'intégrité, la disponibilité de performance ou d'accessibilité selon les critères définis. هادو هما اللي شفنا قبيله tout à l'heure. Donc, كما قلنا يكون سهل الاستعمال، يكون مثلا كل سيكوريزي كل واحد كيدخل بالكونت ديالو، pourquoi pas ما يتبلونطاش كون اشاك فوا. دونك هادو مجموعه ديال والانتيغريتي لي دوني ما يكونش سكون ابل لا رودوندونس. شنو رودوندونس؟ لي دوني كيتعاودوا، كيقول لك كتب مثلا لادريس شويه ثاني يعاود يقول لك وعاود ثاني كتب لي لادريس، علاش كتبتها مره صافي. دونك لذا خاص كل ما كان لوجيسيال
بيان كونسو مقاد مزيان كل ما غادي يكون فاسيل ا يوتيليزي. من بعد كاين دي كونترانت. هاد لي كونترانت سون دي ليميت حدود ولا بحال قلتي اكراهات كتكون عند ديفلوبر. Donc ce sont les limites de développement en quelque sorte. Comme définir un système d'exploitation sur lequel le système doit fonctionner. Ou définir quel langage de programmation doit être utilisé pour mettre en œuvre du système. Donc on a un logiciel, mais que je نصوبو غنصوب logiciel Linux راه ماشي هو غنصوب logiciel Windows وماشي هو logiciel غنصوبو الاندرويد، لا كل واحد عنده ديالو. اذا كتفرض عليا لو سيستيم ديكسبلواتاسيون كتفرض. اوتر شوز مثلا الشركه كتطلب مني بالضبط نخدم بجافا، نخدم بجافا حيت هما عندهم واحد الطرف خدام بجافا. دونك ما يمكنش نقول لهم انا لا غنخدموا لكم انا بالسي شارب. ولا مثلا الباز دوني، دابا انا هضرت على الانترفاس، ممكن الباز دوني يقول لي شوف حنا عندنا اوغاكل، دونك خصك تخدم لينا باوغاكل. علاش عندهم سيرفر هما ومانستالين فيه اوغاكل، دونك ما يمكنش انا نصوب باز دوني ونمشي نصوبها باسكيل ونقول لهم لا عرفت شنو ديروا سيرفر اخر. راه عندهم، ولا ربما عندهم الباز دوني كاينه اصلا غادي نزيد عليها نقاده. دونك بحال كيتفرض عليا داك اللوجيسيال اللي خدامين بهم، كيتفرض عليا اللي هو لو سيستيم دو جيستيون باز دوني. اذا لي جيكزون سون notoirement difficiles à présenter à un niveau idéal. Souvent les experts sont employés pour établir la relation entre les utilisateurs et les développeurs. Ces experts sont en principe capables d'exprimer les exigences fonctionnelles d'une façon qui soit facilement interprétable dans les systèmes ou dans les caractéristiques de conception du système, et de plus compréhensible par les utilisateurs finaux. Donc comme j'ai dit, normalement les experts qui sont لنا هذا logiciel، donc هاد الناس اللي كيصوبوا لي logiciel هما قادرين انهم يحاولوا ما امكن يوصفوا ويعبروا على كاع داكشي اللي هو وظيفي او نيفو ديال السيستم، كاع لي فونكسيوناليتي كيقدروا ان يقول لك فوالا خص تكون فيها هادي وهادي. يعني جوست ما تنسوش هاد لو ديفلوبور جينيرالمون مع التجربه ديالو كيولي فاهم مزيان، لان الديفلوبور الا مشى تميتريزا لا بارتي رياليزاسيون ما كيبقاش عنده مشكل، يقدر يدوز لا بارتي كونسيبسيون سون بروبليم، لان الرياليزاسيون كتبدا تفهم مزيان البروغرام كيفاش كيفونكسيوني داخل. اذا تقدر تبدا توصفو وتبقى تقدر تولي يعني تفهم في الاول كيفاش تاخذ من عندك كليان كاع لي زاليمون اللي يقدروا يعطيوك واحد لوجيسيال ما فيش مشاكل. اذا انت كتبدا تطرح اسئله باش تفهم اكزاكتومون اشنو خاص يكون او نيفو ديال هذاك اللوجيسيال. الباب لاحظ ديك دوك المستعملين ديال لابليكاسيون، دوك مستعملين لابليكاسيون خاصو يلقاو المصطلحات اللي خدامين بها. دونك هادشي علاش كنقولوا هنا اون بارل دو ميتي، لان كل حرفه عندها واحد المصطلحات ديالها. دونك مثلا مشينا باغ اكزومبل الفول غنلقى مسافرين، غنلقى باجاج، غنلقى مثلا واحد الباساجي، غنلقى مثلا افيون بيلوت. المهم هادو مصطلحات ديال الدومين ديال السفر. نمشيو للدومين ديال مثلا ميديسين غنلقاو ميديكامون، باسيون اللي هو مريض، طبيب، فارماسي. المهم هادو مصطلحات ديال الميتي اللي هو مثلا ميديكال. ندوزو من بعد لي كاليتي ديكزيجونس باش كيتميزوا هاد الحاجيات. دونك الا بغينا دي بون اكزيجونس ils doivent être nécessaires، كنمشيو نقلبوا على الضروريات هما الاولين. Donc ils doivent porter sur des éléments qui doivent être nécessaires, c'est-à-dire des éléments importants. Donc فاش نبغي نديروا l'expression du besoin ما نمشيوش لي فيتيليتي، كنمشيو لشي حاجه اللي خصها دار، وعاد ندوزو من بعد لشي حوايج اللي هي ثانويه ربما تعاوننا.
إذن دي سيستم ويكونوا نون امبيغو، ما يكونش غامضين. ماشي نبدا نكتب وندير مصطلحات اللي انا من بعد ما نفهمش، ولا ربما حتى داك السيد اللي غادي يجي يكمل على اللوجيسيال من بعدي ولا اللي غادي يخدم معايا ما غاديش يفهم هذاك المصطلح. اذا خصو يكونوا نون امبيغو. امبيغوتي هو الغموض، يكونوا ما غامضينش. دونك ils doivent être susceptibles de n'avoir qu'une seule interprétation. يكون عندهم فهم واحد، ماشي نكتب مصطلحات ويجي هذاك يقول لك لا راه واقيلا بغى يعني هادي، لا يقول لك لا لا راه ماشي هذيك، راه واقيلا هادي. دونك علاش كنهضروا دابا حنا على كيفاش كنصوبوا الكيتشارج. دونك كيتشارج فاش هذا خصني نفهم. بحال دابا داك الطبيب فاش كتمشي عنده انت كيطرح عليك اسئله ولو كتجاوبو كيقول اش بغيت تقول ما فهمتش، كيبغي يفهمك، كيبغي يهضرك باش يفهم بالضبط هو المرض، لانك انت اللي كتعبر عليه. لا عبرتي عليه خطا راه غادي يعطيك دواء خطا، عبرتي عليه مقاد راه غتوصلوا للهدف وغادي ربما غادي يتعاونوا باش يوصلك يعني سوليسيون مزيانه. فوالا ويكون كونسيس، يعني واضحين مزيان. Donc ils doivent être énoncés dans un langage qui soit précis. Bref, ما يكونش كثير البلا بلا بزاف، ما يكثروش بحال الفلسفه، لا ديريكتومون قول لي شنو المشكل. كونسيز سيبلي. اذا اغيابا ليغ ما يكونش واحد ديفيكولتي في لا ليكتور ديال هذاك البوزوان، و كي de plus communique l'essence de ce qui est exigé. دونك هنا كيبين لينا بالضبط شنو مطلوب. دونك هنا كيبين ليا اكزاكتومون شنو باغي. انسويت خص هادوك لي دوني يكون كوغيرونت، متناسقين منسجمين. لا كويرونس دونك ils ne doivent pas contredire، ما خصهمش يكونوا متناقضين. d'autres exigences pardon donc contredire ni de contredire par d'autres exigences. ما يكونش اكزيجونس عندي مكتوب في واحد البلاصه بطريقه، فاش كنبقى نقرا كنلقى واحد اخر اكزيجونس اخرى لا علاقه مع الاول كيضرب فيه يعني ضده. اذا هنا خصني نوقف نعرف بالضبط شكون هو صحيح، واش الاول ولا الثاني. اذا il faut utiliser des termes et un langage qui signifient la même chose. ومن بعد خص لانفورماسيون تكون كومبليت. دونك ليكزيجونس يكون يعني كامل، ماشي ربما خصني حتى ندير محاوله اخرى باش نعرف اش بغا يقولوا. كل ما كان ليكسبرسيون واضح كل ما مزيان. بحال شي تايور عنده العبار ولكن عنده واحد الجهه ناقصه، واحد العبار ما خداش، دونك راه بحال ما دار والو، خصو يعاود يكمل داك العبار. دونك ils doivent être énoncés entièrement en un endroit. حسن لي دوني تجمعوا في اندروا، حيت كاين اللي كيدير ليكسبرسيون دو بوزوان وكتلقى كيهضر على شي حاجه كيمشي لحاجه اخرى شويه كيرجع ثاني للحاجه الاولى. يعني الا بغيتي تجمع لافورماسيون ما كيعذبك، هو كل ما يبقى يهضر على الحاجه تيساليها في الكيتشارج ويدوز لحاجه اخرى وغادي يبقى حتى كيجمع الكيتشارج. دونك عوض ما نبقى نقلب على المصطلحات كيفاش نجمعهم كيعاوني هو في الكيتشارج. accessible donc ils doivent être réalistes، يكون واقعي ما يطلبش لي مني الخيال. quand au moyen mis en œuvre من ناحيه الامكانيات اللي عندي en termes d'argent على حسب الفلوس اللي طلبت ما غنطلب منه غنصوب ليه، و avec les ressources disponibles حتى الامكانيات اللي عندي. دونك انا غنصوب ليه سيت ويب ما يطلبش مني دي بيرفورمانس ما عنديش. دونك انا ما يمكنش نطلب بحال يعني بحال دابا كي تمشي عند التايور وتطلب منه الثوب ما عندوش، ولا تطلب منه الثوب وقت توقيت هو ما عندوش توقيت، كتقول لي من هنا لغدا تكون عندك، تكون عندي الكوموند مصوبه، هو ما عندوش الوقت. دونك هادشي علاش كيقولوا اون تيرم دارجون اون تيرم دو طون، ها هو لو طون
l'argent ou les ressources. Les ressources كنهضروا عليها هي الموارد. دابا انا طلبوا مني سيت ويب ولكن ما عنديش الستاف اللي غادي يدير معايا سيت ويب، ما كاينش. دونك انا متخصص ربما في الويندوز، كنبقى نشد داكشي ديال الويندوز، واما يمكن لي ناخذ داكشي ديال لي سيت ويب ولكن خصني نقلب على الريسورس اللي غتعاوني. سي بون. فيريفيابل هنا بحال غادي يكونوا ايفالويابل، خصنا في الاخر باش نعرف بانني وصلت للهدف ولا لا. اذا ils doivent permettre de déterminer si ils sont atteints ou non. واش غنوصل للهدف ولا لا. داكشي اللي طلب مني غادي نبدا ننفذ فيه، ولكن واحد الوقيته باش غنعرف راني صوبت لي داكشي اللي بغا. طلب مني مثلا هو السيت ويب، ولكن اشاك فوا خصني نقول ليه واش هو هذا السيت ويب ونعطيه دي موديل. دونك خصني شي حاجه اللي نتاكد ماشي صوب سيت وصافي، صوب ابليكاسيون وصافي. كيفاش غنعرف انا واش هي هذه اللي بغا، واش هو داكشي اللي بغا ولا لا. دونك هادشي علاش خصهم يكونوا سكون ابل ايفالويابل، يعني يمكن لي ندير تقييم. دونك selon les 4 méthodes possibles, donc inspection, l'analyse, démonstration ou le test. Donc, je répète, selon les 4 méthodes, l'inspection, يعني الرقابة, التحليل, la démonstration ou le test. aptitude de test. Donc هذا اللوجيسيال خصو يكون قادر انه بعد ما نصاوبوه يولي يدوز من دوك لي تيست، دوك التجارب. Donc la plupart des exigences doivent être vérifiables par les tests. في الكيتشارج طلبوا مني واحد الحاجيات خصها تنفذ. دونك هذوك الحاجيات اللي غادي تنفذوا خاص لي تيست نديرهم قبل، ماشي تنلاو يقول لي طلبنا منك هذيك الحاجه فين هي. دونك قبل ما نمشي عندهم خصني نعرف بالضبط اشنا هما اصلا يعني لي اكزيجونس وندير لي تيست قبل افون بريليمينير باش نتاكد بان واش فعلا داكشي سا مارش او مزيان ولا. دونك لذا كنستعمل هاد لي تيست. Si ce n'est pas possible, une autre méthode de vérification doit pouvoir être utilisée, par exemple l'analyse, l'inspection ou l'analyse de méthode de conception. Des exigences testables sont une composante importante de la validation. Certaines exigences, de par leur structure même, ne sont pas testables. Ils comprennent par exemple l'exigence qui disent que le système ne montrera jamais ou qu'il montrera toujours telle propriété. Un test adéquat d'une telle exigence demandera une infinité de cycles de tests. Ce genre d'exigence est souvent réécrit en donnant une période de temps finie et réaliste. Des exigences non fonctionnelles, non testables peuvent être gardées comme documentation à l'usage des clients. Cependant, ils sont habituellement liés à des exigences de processus destinés à être un moyen pratique de les obtenir. L'aptitude au test consiste essentiellement à donner de la clarté qui est effectivement nécessaire, mais peut détourner l'attention par rapport à d'autres problèmes importants. من بعد غندوزو المهم هذاك الشيء راه خصكم تفهموا بان هاد الناس اللي كيصاوبوا لي اللوجيسيال عندهم واحد اليونيتي كتكون ديال التيست خاصه، يكون عندهم ناس اللي كيجربوا لهم جوست لي اللوجيسيال. دونك لذا كيكون ميم حتى لي اللوجيسيال بحال فيزيوال ستوديو داكشي كاين واحد سكون ابل يونيتي دو تيست خاصه بلي تيست كيجرب كاع تعطيه البروغرام هو كيقول لك ها لا ناتور دو تيست اللي خاصها تكون عندك. كيكونوا
les analystes. Ah oui, qui يكون مهم. À part l'analyste, donc l'analyste qui يحاول يعرف شنو هما لي بروبليم اللي كاينين كيجرب قبل. Ce qu'on appelle les tests unitaires. Voilà, les tests unitaires. Voilà. Donc, normalement, بحال كنتفاداو قبل ما نديو حنا البروغرام كنجربوا على كاع الاحتمالات الممكنه. علاش؟ باش نلقاو فريمون لانومالي فين كاينه. قبل ما نديو هذاك لابليكاسيون عند هذوك لو كليون. من بعد كاين بروسيس دو ديفلوبمون ديكجونس، كاين ريداكسيون دي ديكجونس. دونك كنكتبوا دوك سميتهم الحاجيات. ليكجونس doivent être écrites de telle manière qu'il oriente la création, la modification du système selon les règles de métier. هاد les règles de métier كتسموا les règles de gestion. هاد لي تيرم خصكم تعرفوهم. جينيرالمون تبقاو ديما تسمعوني كنهضر على les règles de gestion. هاد les règles de gestion كما قلت لكم كل حرفه عندها واحد الطرق ديال السير. بحال ليكزومبل هذا اللي عندنا هنا، بحال دابا هنا لاحظوا مثلا عندنا هذا كعادي كيهضر على مثلا واحد لابليكاسيون اللي عندنا هنا كتهضر على السانديك. عرفتوا السانديك في الديور كاين واحد كتكون واحد الهيئه سميتها السانديك، هو اللي كيتكلم بالماتونس ديال داك العماره ولا داك مثلا مجمع سكني. لذا بحال دابا السانديك كيسني كونطرا مع واحد البيان ايموبيلي. دونك هذا سيتون ريغل دو جيستيون. دونك اي واحد بغيتي ندير عليك سانديك خصك تسني معايا كونطرا، ولكن هذاك البيان تابع الكارتي. هذه هي ريغل دو جيستيون، والكارتي تابع للفيل، والفيل تابع للريجون. يعني الريجون مجموعه ديال لي فيل، والفيل مجموعه ديال الكارتي، والكارتي فيها مجموعه ديال لي بيان. دونك هادو غادي طريقه السير. دونك ديما غادي ندخلو شي مدينه غنقول هذيك المدينه اشنو الريجون تاعها. دونك هادو طرق ديال السير، هادو هما اللي كيعنيو بها règles de gestion. Donc sont appropriés au contexte et au domaine qui est un domaine dans lequel le système doit être utilisé. Les systèmes doivent être normalement se conformer au domaine d'activité. على حساب داك l'activité ديال ديك الشركه ولا داك الميتي كما قلنا dans lequel il sera exploité. Donc ندوزو دابا l'analyse d'exigence. Les exigences sont sujettes à des problèmes d'ambiguïté, d'imperfection, d'incohérence كيكونوا مجموعه ديال المشاكل باش كناخذوا منهم لي دوني. دونك هما معرضين اما على الغموض، يقدروا معرضين لانكورونس يكون داكشي بعض الخطرات متناقض. دونك لذا حنا كنحاول ما امكن باش نيفيتيو كاع هاد لي بروبليم. دونك دي تكنيك telles qu'une inspection de logiciels rigoureuse ont été présentes pour aider à traiter de tels problèmes. Lorsque les ambiguïtés, les imperfections et les incohérences sont résolues dans la phase d'exigence, l'ordre de grandeur du coût de correction est moins élevé. Donc, كل ما تفادينا هاد المشاكل لي بروبليم ما طحناش فيهم، كل ما كيكون عندنا بحال غادي نربحوا فاش في داك الثمن ديال حتى ديال هاد يعني ديال هاد لا réalisation ديال هاد لو بروجي. Donc, l'ordre de grandeur du coût de correction est moins élevé lorsque ces problèmes se retrouvent dans les étapes ultérieures de développement de produits. Donc, لذا حسن نديرو الأخطاء في الأول عوض ما نخليهم حتى الآخر ديال الرياليزاسيون. لذا l'analyse d'exigence s'efforce de résoudre ces problèmes. Il y a une distinction entre ou là en ingénierie entre les exigences qui sont trop vagues et celles qui sont si détaillées qu'ils prennent du temps à être rédigées. Donc فاش كيكون عندنا شي حاجه اللي très compliquée خصنا وقت كبير qu'ils commencent à limiter les options de mise en œuvre disponibles. من بعد يقدروا هذوك لي اكزيجونس il peut changer avec le temps.
Donc dans le temps les exigences peuvent changer. دابا مثلا كما قلت لكم مثلا افون ما كانش الواتساب، دابا ولا مثلا الواتساب ربما كاين شي حاجه جديده اللي خصك تانتيغرا في لي زابليكاسيون كاريم. Donc dans ce cas une fois défini et approuvé donc هذاك فاش كنصوب كيتشارج بحال كيسنيوه لينا الشركات كتسنين لان موافق على داك الشيء اللي تكتب فيه ماشي من الاخر ماشي تقول لك ولا وزيدوا لينا ثاني بحال كنتفاهم بحال فاش كتمشي على التاير وكتقول ليه بغيت التو بغيت هذا كيتفاهم معاك كيقول لك الثمن صافي اون فوا كتفاهموا على الثمن ما تجيش في الاخر تقول لي لا لا زيدني القب هكا وزيدني هذيك يقول لك لا هذاك الثمن حاجه اخرى عاود ريح معايا الطابع فهمتوا واش قلت تماما هنا اذا les exigences devraient être vérifiées par contrôle. Pour beaucoup de projets des exigences peuvent être altérées يمكن يخسروا altérées يعني يتبدلوا carrément avant que le système ne soit terminé. يقدر مثلا انت خدام في البروجي صافي هذاك البروجي ما بقاش هذاك الشيء خدام مثلا خدام على دي تكنيك هذوك لي تكنيك ديباساو ممكن اذا cette caractéristique d'exigence a conduit à des études à des pratiques à des pratiques sur la gestion d'exigence cas de l'ingénieur informatique. Donc لذا بالنسبه للهندسه ديال المعلومات كاين واحد الفوكابيلار. En ingénieur informatique, les exigences sont traditionnellement de trois types appelés. Qu'une des spécifications générales, ou qu'une des spécifications détaillées, ou qu'une des spécifications techniques. Donc, général, que c'est l'application de façon générale, ou détaillé, باش كنفهم بالضبط كل بروسيسوس شنو فيه. والتكنيك كتفهم بالضبط techniquement شنو هما les fonctionnalités خاص يكون. Donc on retrouve sensiblement les trois types d'exigences métier, produit et processus. Donc لذا كاين l'exigence métier اللي خاصه بالحرفه، l'exigence produit بعد ما يتصاوب اللوجيسيال شنو خاصو كيتميز به، والبروسيس يعني لا فاسون.